السلام عليكم. النهارده معاكم محمد هنشرح مشروع ماركت لينك. ده مشروع ساس بروجكت. المشروع دوت فكرته ان هو يقدر يربط شركة التسويق بالعميل بتاعها بالبلان او بالخطة التسويقية اللي هي بتقوم بيها. النهارده هنشوف مع بعض خطوات التسجيل، ازاي تقدر تفتح لك حساب كشركة او حتى كشخص فريلانس بيبدأ يتعامل مع شركات او ماسك اكتر من اكونت، وازاي يقدر ينظم شغله بشكل منظم، وازاي يقدر يتابع الشغل بتاعه بشكل سلس جدا. هنلاقي ان اول خطوة عندنا بتضغط على مثلا على تسجيل دخول، وممكن تقول له انشاء حساب جديد، او انك انت ممكن تقول له ابدأ مجانا. هتلاقيه وداك على طول على صفحة تسجيل حساب جديد عنده. بعد ما ضغطنا على انشاء حساب جديد هنبدأ نملى البيانات بتاعتنا. ممكن مثلا الاسم محمود، نكتب هنا البريد الالكتروني test@gmail.com، وبنكتب كلمة السر، وبننشئ الحساب بتاعنا. الحساب بيبقى فعال معاك لمدة 14 يوم، وبعد كده بيبقى فيه خطط اشتراك بسيطة، او انك انت ممكن تاخد الابليكيشن تبدأ ترفعه عندك على السيرفر. اول تابة بنلاقيها عندنا في الاي ار بي سيستم بتاعنا او في السيستم الخاص بالعملاء، هي دي اول حاجة اللي هي العملاء اللي موجودين عندك. عشان تقدر تضيف عميل جديد عندك على السيستم تضغط على اضافة عميل جديد، وبتبدأ تدخل البيانات بتاعت العميل. وبعد ما بتدخل البيانات الأساسية تبدأ تدخل حاجات زي رقم التليفون، وبتدخل اسم الشركة اللي موجود فيها العميل دوت، وبعد كده بتدخل الحالة بتاعت الحساب ذات نفسه، ولو عندك أي ملاحظات بتكتبها في خانة الملاحظات. كده السيستم بدأ يحفظ بيانات العميل دوت موجود عندك. ممكن تبدأ تستعرض البيانات من هنا، أو تبدأ تعدل البيانات لو أنت في أي بيان عندك موجود بشكل خاطئ، أو تحذف العميل. طيب، دي ببدأ أدخل العملاء اللي موجودين عندي في السيستم بالشكل ده. هرجع تاني أبدأ أدخل الموظفين. لو أنت شغال على أي مشروع أكيد في ناس بتساعدك، أو الناس اللي بتشتغل معاك في نفس المشروع. لو أنت فريلانس، لو أنت شركة هتبدأ عندك موظفين تبدأ تدخل بيانات. طريقة إضافة الموظف، تضغط إضافة موظف من نص الشاشة من هنا، أو من فوق من هنا. ببدأ برضو أحط البيانات اللي هي بتاعة التواصل الاجتماعي بتاعة الموظف عندي، وأدخل أي ملحوظات عندي. لو عندي بيانات تحويل، لو الموظف دوت شغال معايا مثلا فريلانس أو حاجة، ببدأ برضو أسجل البيانات الخاصة بتاعة التحويل بتاعته. باجي من هنا أحط دور الموظف دوت عندي في السيستم، سواء كاتب محتوى، إدارة إعلانات، مصمم فيديوهات، وببدأ أختار الحالة بتاعة الحساب. هنلاقي برضو السيستم عندنا ضاف لنا الموظف بتاعنا. برضو نفس الكلام، عايز استعرض الموظف من هنا اهوت، عايز ابدأ اعدل على الموظف، عايز احذف الموظف من اخر خانة. نيجي بعد كده على التابة التالتة اللي هي التابة الخاصة بالمشاريع. نيجي على الخانة التالتة اللي هي الخانة الخاصة بالمشاريع. عشان اقدر اضيف مشروع عندي واضيف مشروع جديد، ابدأ اختار العميل بتاعي، بدخل اسم البيزنس، ببدأ احط نبذة بسيطة عن المشروع اللي هي الصفحة مثلا اللي أنا هشتغل عليها أو الفكرة بتاعة المشروع. ببدأ أحط البيانات الخاصة بالمشروع اللي هي وسائل التواصل الاجتماعي اللي هي السوشيال ميديا اللي أنا ببدأ أشتغل عليها. ببدأ أضيف أشخاص أتواصل معاهم مع المشروع. الفكرة في الأشخاص الموثوقة هنا إن كل عميل عندنا هو هيبقى ممكن يكون ليه مجموعة من المشاريع. كل بروجكت مثلا إحنا بنشتغل عليه بيبقى فيه ناس معينين بيرشحهم العميل، إن لو حصل مثلا أي مشكلة أو أي حاجة في البيزنس تقدر تتواصل معاه. فعشان تبقى الداتا ديّة موجودة في مكان واحد، وفي نفس الوقت ما يبقاش في duplicate في الداتا، فإحنا بنكتب هنا أسماء الأشخاص الموثوقة، دخّل رقم تليفونه. ممكن هنا لو عندك أكتر من شخص نفس الكلام دوّة في الخانة اللي تحت. لكل مشروع بيبقى ليه حسابات، بيبقى باعت لنا العميل، اسم المستخدم، كلمة السر، روابط خاصة بالحساب.
فدي برضو بنحتاج ان احنا نربطها بالمشروع بتاعنا. في الاخر عندنا برضو في ملفات، ساعات كتير بيبقى المشاريع بيحتاج العميل يبعت لنا ملفات زي مثلا زي اللوجو، زي مثلا مثلا اللي هي النبذة بتاعة المشروع، البورتفوليو بتاع المشروع. كل الكلام ده ممكن ارفعه هنا كملفات مرجعية، او ممكن اضيفه كروابط في الملاحظات فوق عندي هنا. بعد كده بختار الحالة بتاعة المشروع عندي على السيستم، وببدأ بحفظ الكلام دوت عندي. هلاقي ان المشروع هنا اتنشأ. لحد هنا احنا دخلنا الداتا الأساسية اللي هي العملاء والموظفين والمشاريع، بس لسه ما ربطناش المشروع دوت بالموظفين ذات نفسه. هنلاقي عشان نقدر ندخل داخل المشروع دوت موظفين معينين شغالين فيه، بروح بعد ما بنشئ المشروع اضغط على تعديل وانزل تحت، الاقي حاجة ظهرت جديدة اسمها الموظفين المختصين بالمشروع. لو عندي اكتر من موظف بيبدأوا يظهروا عندي في السيستم هنا، هو ببدأ اختار الموظف ذات نفسه عشان اضيفه داخل المشروع ذات نفسه. اقدر بعد كده استعرض الداتا الخاصة بالمشروع. وبكده يكون خلص اول فيديو، اللي هو بيوريك ازاي تقدر تسجل زائد ادخال البيانات الاساسية اللي هي موجودة في السيستم.